السلام عليكم حبايب قلبي، أنا هسه بنهاية الفضل على ساحة الزبيدة. تشوفون قدامكم هذا الفرع اللي يوديك للمهدية من هنا. ابقوا وياي باعوا. خلي نفوت للفرع انا وياكم ونباوع شكو بيه من معالم. شوفوا هاي البيت الشناشيل اللي على ايدك اليمنى، هذا البيت اتوقع عابر عمره 100 سنة، بس والله يعني هو صح متهدم وواقع وراح ينزال، بس يا اخي مبين كان بيت عملاق، راح يتهدم حاله حال هاي المباني والعمارات اللي قدامكم. بالمناسبة الفرع كان كليته هيك شناشيل، بس تدرون عامل الزمن يؤدي الى تطوير المباني بهاي المنطقة. تشوفون هذا الشباك اللي قدامكم اللي لونه اخضر، هنا مقام نعمة ابن الامام موسى الكاظم، مقام سيد نعمة ابن الامام موسى الكاظم. طبعا هذا المقام بداخل البيت، وهم اهل البيت اللي قايمين به وعلى يعني العناية بالمقام وبالقمر. وهسه احنا دخلنا بداخل المقام، راح اراويكم هاي الغرفة الحلوة البسيطة اللي بيها المقام. مثل ما تشوفون قدامكم هنا مقام القبر، غرفة صغيرة ويعني ريحة البخور الطيب بيها والنظافة. هم أهل هذا البيت متكفلين بالعناية بالمقام وبزوار المقام. تحياتي لهم حبايب قلبي. هذا كان مقام سيد نعمة ابن الإمام موسى الكاظم. وكانت هاي نهاية جولتي وياكم مقام سيد نعمة بن الإمام موسى الكاظم اللي كان بداية دخولك للمهدية. حبايب قلبي، المتابعة واللايك والاشتراك بالقناة ما وصيكم، والمتابعة. تحياتي لكم واشوفكم فيديو ثاني.